لاباس عليكم؟ دابا مع الصحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نديرو معكم غريبة ديال الحامض. المقادير اللي عندنا هنا هاد 3 البيضات، عندي كاس ديال النشا، كاس ديال السنيدة، عندي كاس ديال الزيت، هنا عندي قشور ديال الحامض، وهنا عندي واحد 2 معالق ديال الحامض المعصر، و2 خمارات، 7 غرام ديال 7 غرام معدل 14 غرام. الدقيق طبعا على حسب الخليط. نبداو بسم الله. البيض، الزيت، السكر، حامض، النشا، غندو نزيدو في الدقيق، كاس الثاني، نديرو الخميره، نديرو ديك القشور ديال الحامض، نحيدو هادي ونجمعو البيضين، ملي كنجمعو فيها ريحة الحامض، ريحة الحامض عاطية فيها. هنا غتكون هزت ليا واحد 4 الكيسان ديال الطحين. دابا من بعد ما جمعنا العجينه بحال هكا، غادي نبداو نكورو فيها على هاد الشكل، بحال هكا، ونحطوهم في اللاطه هكا، نحطو في اللاطه. مبقاوش تكملوا هادشي كامل ونرجع معكم. دابا غندخلوها الفران، ندخلوها الفران. واش كندير النهائي ديال الغريبه ديالنا ديال الدوازاتين. هي كتجي زوينه، مذاق زوين ديال الحامض، كتجي زوينه داك المذاق ديال الحامض، ساهله وبسيطه ودغيا كتوجد. داخل كتجي خفيفه بداك المايزينا، كتجي هشيشه بها. نتمنى تعجبكم وتجربوها، والى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.